يا أقرب من كل قريب، يا أحب من كل حبيب، يا أبصر من كل بصير، يا أخبر من كل خبير، يا أشرف من كل شريف، يا أرفع من كل رفيع، يا أقوى من كل قوي، يا أغنى من كل غني، يا أجود من كل جواد، يا أرأف من كل رؤوف. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث، خلصنا من النار يا رب، يا غالبا غير مغلوب، يا صانعا غير مصنوع، يا خالقا غير مخلوق، يا مالكا غير مملوك، يا قاهرا غير مقهور، يا رافعا غير مرفوع، يا حافظا غير محفوظ، يا ناصرا غير منصور، يا شاهدا غير غائب، يا قريبا غير بعيد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث، خلصنا من النار يا رب، يا نور النور، يا منور النور، يا خالق النور، يا مدبر النور، يا مقدر النور، يا نور كل نور، يا نورا قبل كل نور، يا نورا بعد كل نور، يا نورا فوق كل نور، يا نورا ليس كمثله نور. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث، خلصنا من النار يا رب، يا من عطاؤه شريف، يا من فعله لطيف، يا من لطفه مقيم، يا من إحسانه قدير، يا من قوله حق، يا من وعده صدق، يا من عفوه غفار، يا من عذابه عاد، يا من ذكره حب، يا من فضله عظيم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل يا مفصل، يا مبدل يا مذلل، يا منزل يا منور، يا مفضل يا مرسل، يا ممهل يا مجمل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من يرى ولا يرى، يا من يخلق ولا يخلق، يا من يهدي ولا يهدى، يا من يحيي ولا يحيى، يا من يسأل ولا يسأل، يا من يطعم ولا يطعم، يا من يجير ولا يجار عليه، يا من يقضي ولا يقضى عليه، يا من يحكم ولا يحكم عليه، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث، خلصنا من النار
يا نعم المجيب يا نعم الحبيب يا نعم المجيب يا نعم الحبيب يا نعم الكفيل يا نعم الوكيل يا نعم المولى يا نعم النصير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغار خلصنا من النار يا رب يا سرور العارفين يا منى المحبين يا أنيس المريدين يا حبيب التوابين يا رازق المخلين يا رجاء المذنبين يا قرة عين العابدين يا منفس عن المكروبين يا مفرج عن المظلومين يا إله الأولين والآخرين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغار خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا سبحانك يا لا إله إلا أنت الغار خلصنا من النار يا رب يا رب النبيين والأبرار يا رب الصديقين والأخيار يا رب الجنة والنار يا رب الصغار والكبار يا رب الحبوب والثمار يا رب الأنهار والأشجار يا رب الصحاري والقفار يا رب البراء والبحار يا رب الليل والنهار يا رب الإعلان والإسرار سبحانك لا إله إلا أنت الغار خلصنا من النار يا رب يا من نفذ في كل شيء أمره يا من لحق بكل شيء علمه يا من بلغت إلى كل شيء قدرته يا من لا تحصي العباد نعمه يا من لا تبلغ الخلائق يا من لا تبلغ الخلائق شكرا يا من لا تدرك الأفهام جلالها يا من لا تنال الأرحام كنها يا من العظمة والكبرياء رداء يا من لا ترد العباد قضاء يا من لا ملك إلا ملكه يا من لا ملك إلا ملكه يا من لا عطاء إلا عطاءه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغار خلصنا من النار يا رب يا من له المثل الأعلى يا من له الصفات العليا يا من له الآخرة والأولى يا من له الجنة المأوى يا من له الآيات الكبرى يا من له الأسماء الحسنى يا من له الحكم والقضاء يا من له الهوى والفضاء يا من له العرش والثرى
يا صاحب من لا صاحب له سبحانك يا لا إله إلا أنت الغار خلصنا من النار يا رب يا كافي من استكفى يا هادي من استهدى يا كاري من استكلى يا راعي من استرعى يا شافي من استشفى يا قاضي من استقضى يا مغني من استغنى يا مخفي من استغفى يا مقوي من استقوى يا ولي من استولى سبحانك يا لا إله إلا أنت خلصنا من النار يا رب بعفوك ورحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين والفاتحة تسبح الصلاة على محمد وآل محمد وصل